سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم فيديو جديد، تحلية رمضانيه خفيفة باردة بنينه. الان راح نبداو بالوصفه، نقولوا بسم الله. نحتاج كاس ونص نتاع الحليب، ونحتاج paquet complet تاع نواره بذوق البنان، ونحتاج مغرفه كبيرة نتاع المايزينا، ونحرك جيدا. دوكا بعد ما طيبتها هاي ليكم كيفاه جات. راح نحطها في un bol ونخليها تبرد في الثلاجة 4 سوايع، 3 سوايع 4. تشوفوها بردت نحوها. الان انا عندي هنا 2 flan yaourt، وعندي كاس تاع شونتي، وعندي هذه la crème اللي كنت وجدتها معاكم. راح نحط الياغورت ونزيد معاه la crème ونزيد معاه كاس نتاع la chantilly. ونزيد معاه كاس نتاع الحليب. الان بعد ما ضربتهم جيدا هاي لكم النتيجة، مع انها مازالت دافيه ما بردتش مليح. الان انا عندي هنا الكاطو تاع بيفا، زدت ثاني رحيته مليح وحطيته، ما زدت معاه سكر ما زدت معاه زبدة، خليته كيما راهو. زدت عليه شوية تاع الكراميل هذا من الفوق باش يتبل. اصلا كي تزيدوا ديروا له la crème راح يتبل وحده بلا ما ديروا له حتى حاجة. وراح نجيب البنان، نحطه في les côtés. انا راح نزيد نجيب la crème ونحبس في حذا البنان، ندير نصف الكمية برك. راح نزيد شوية الكاطو من الفوق. ونزيد لها شوية تاع الكراميل. وراح نزيد طبقه واحدة اخرى من la crème. هذه التحلية راح تعجبكم ياسر في البنه. انا راح نعدلهم هكا بالموس. انا كانت عندي هنا شوية زبدة لوتيوس اللي كنت خدمتها معاكم. ديكور اختياري، كل واحد كيفاش يحب يديكوري. الان انا عندي هنا البسكويت تاع لوتوس، زدت حطيته من الفوق. راح يزيد يعطيها بنه على بنه. نزيد نلوح عليها من فوق شوية من الكاطو هذا المرحي. من بعد ما كملت هاليك النتيجة تاعها بعد ما بردت مليح. شوفوا كيف حكمت روحها la crème كيف ولات. راح تجيكم بنينه رمضانيه تحلية روعه. اذا عجبكم الفيديو ديروا like و subscribe للقناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد.